والدي الاثنان، والدي ووالدتي، خاصة والدتي متعلمة وتعليمها بالمدارس الفرنسية في القدس. والدي كان يعني مستوى التعليم أقل، لكن كان متفتحا على العالم، وسافر إلى فرنسا عندما كان شابا صغيرا، وكان يهتم بالتعليم خصوصا للبنات. وهذا الاهتمام أصبح أساسي عندما هاجرنا إلى مصر عام 48. فقد والدي عمله، وأصبحنا مهاجرين في مصر بحقوق، يعني لم نكن نتمتع بأي حقوق إلى آخره. فأصبح التعليم مهم جدا. وبعد أن كنت بدأت تعليمي باللغة الإنجليزية في القدس، تحت تشجيع والدتي التي كانت تهتم باللغة الفرنسية والتعليم الفرنسي، بدأت في المدارس الفرنسية في مصر. وهذا ساعدني ربما في النهاية بعد فترة طويلة للعمل في مجال أو البحث في المجال الأدبي الجزائري. وكان والدي لا يتردد في تقديم المساعدة المادية بالنسبة لدراستنا، وهو الذي شجعني لتكميل دراسة الدكتوراه. عندما حاولت التوقف عند نهاية الماجستير في الجامعة الأمريكية في القاهرة، اعترض هو وقال لي هذا غير مناسب، لأنه سيصعب أن تقبلي عمل بمستوى الماجستير وأيضا بالليسانس ولن تحصلي عمل. أنت كانت رغبتي أن أدرس في الجامعة. المهم، فهو شجعني وقال لي لا تقلقي بالنسبة للمادة، سأجد طريقة لدفع المصروف اللازم بالنسبة للجامعة. وكانت كان والدي يعتبر أن أفضل حماية وسند للمرأة خصوصا في وضعنا نحن هو العلم والتعليم حتى نعتمد على أنفسنا، وكان هذا يردده باستمرار. كان الاهتمام بالجزائر عندما كنت في المدرسة كنا نجمع تبرعات للمجاهدين الجزائريين، وكان هناك تعاطف أن هذا الشعب يحارب ضد فرنسا رغم أني كنت في مدرسة فرنسية. وبعد ذلك طبعا كانت هناك ظروف سياسية، اعتداءات على مصر، وكنا نلزم البيت في فترات طويلة. وطبعا كنت أقرأ كثيرا، وقرأت كتاب لكامل الكيلاني حول أدباء شمال أفريقيا. وهناك عرفت أن هناك كتاب يكتبون جزائريين يكتبون باللغة الفرنسية، وطبعا اسم كاتب ياسين كان من الأسماء اللامعة، وكانت هناك أسماء لكتاب من تونس ومن المغرب العربي. فبقت هذه الفكرة في ذهني. فعندما ذهبت لإعداد الدكتوراه في جامعة لندن سويس، وبعد أن رفض أستاذي لم يشجعني على دراسة إخوان الصفا، وعرض علي أن أبحث حول الأدب النساء والمرأة، وأنا رفضت تماما. فقال لي فعرضت عليه فكرة الأدب الجزائري، فقال هذا ليس مجالي، هو مجال الأدب الأموي، فستعملين بمفردك إذن، وربما تضطري للذهاب إلى فرنسا وإلى آخره. وكانت هذه هي البداية. بعد حصولي على الدكتوراه كانت هناك مشكلة في أين أعمل. لن أتمكن من العمل في مصر في الجامعة المصرية، لأن هناك قانون أن المجال مفتوح فقط للمصريين للتعليم في الجامعات المصرية، ولم يكن هناك أيضا فرع متخصص لأدب شمال أفريقيا. هناك أدب عربي لكن ليس أدب شمال أفريقيا. وبالنسبة للجامعة الأمريكية أيضا كان المجال النسبة لغير الأمريكيين كانوا يعينون أساتذة مصريين، رغم أني درست أنا في الجامعة الأمريكية.
فكنت في أزمة نفسية كبيرة يعني، وشعر خصوصا بالنسبة لوالدي الذي تكلف كثيرا، وأنا أصبحت عاجزة عن عمل أي شيء، ورغم طمأنته لي أنا لا يهتم، لا يجب أن أهتم بالنسبة للأمور المادية. المهم، وفي هذه الفترة صدفة عرفت أن عبد الله ركيبي أحد الكتاب الجزائريين الذين قابلتهم في الجزائر يعد رسالة الدكتوراه في مصر، فتعرفت عليه عائليا. هو كان متزوجا مصرية، سيدة مصرية، وعندما عرف عن أمر انتهاء دراستي ومشكلة التعليم إلى آخره العمل، عرفني على السفير الجزائري في مصر، ومباشرة عينت في جامعة وهران، وذهبت في شهر ديسمبر إلى وهران، وجميع رحب بي. ولأن القسم الأدب العربي كان مكتفيا ذاتيا بالأساتذة هناك، عينوني في قسم الأدب الإنجليزي، ومكثت هناك حتى نهاية العام الدراسي. وبعد ذلك تركت الجزائر لأني حصلت على منحة من جامعة UCLA University of California لوس أنجلوس، فورد فاونديشن فيلوشيب، لأن هناك كان شخص أستاذ كان يهتم بأدب شمال أفريقيا، وعندما عرف أن أنا أريد أن يعني هذا مجال تخصصي قدم لي المنحة فورد فاونديشن فيلوشيب، وذهبت إلى أمريكا. كانت هذه أول إقامة لي في أمريكا لمدة عام، ودرست اللغة العربية في الصيف في جامعة يوتا، تعليم اللغة العربية للأجانب. كان عندي إمكانية أن أبقى في أمريكا، لكن شعرت أن أنا أريد أن أخدم بلد عربي، وكنت أود أن أخدم بلدي فلسطين، وكان مستحيل أن أحصل على عمل هناك. فقلت على الأقل أخدم الجزائر وأدرس في الجزائر، وهكذا عدت إلى الجزائر، لكن عدت إلى جامعة قسنطينة وبدأت في قسم الأدب العربي. بدأت في عام 1973، وهناك قابلت العديد من المتخصصين بالأدب الجزائري المكتوب باللغة الفرنسية. وفي نفس الوقت كان هناك استعداد لمؤتمر دولي حول الأدب الشعبي والتراث الشعبي الجزائري إلى آخره. وطبعا تشجعت أنا كثيرا وحاولت أن أساهم، لكن كان رد الفعل من طرف بعض المسؤولين، أو ربما لا أعرف من بالضبط، تجاه هذا الموضوع. وهناك كان دائما حساسية في الجزائر بالنسبة أي شيء باللغة العامية، بالنسبة خصوصا فيما يتعلق باختلاف اللغات ما بين شاوي وقبائلي إلى آخره. وأنا أعرف يعني من دراستي كيف حاولت فرنسا استغلال هذه الفروق العرقية حتى تخلق مشاكل في المجال بين الشعب الجزائري. نحن نعرف أن دائما الاستعمار في البلاد العربية الأخرى حاول تفريق الشعوب بناء على الدين، الاختلاف الدين، لكن في الجزائر كان الجميع من دين واحد، فهم عملوا كثيرا فيما يتعلق بتفضيل فئة جنسية معينة عن الأخرى. وحتى قالوا بالنسبة للبربر أنهم أصلهم هم أجانب إلى آخره، لأن الكثير منهم كانوا شكلا يشبهون يشبهون الأجانب إلى آخره. وكنت قرأت كثيرا عن هذا الأمر. فإذا كان موضوع المؤتمر كان حساسا جدا بهذا المجال، وألغي المؤتمر. يعني حصلت بعض تعليقات غير مشجعة من طرف بعض الناس إلى آخره. المهم بعد ذلك اتجهنا إلى التعليم أيضا.
طبعا أنا حصلت على وظيفتي في قسم الأدب العربي في جامعة قسنطينة، كان طبيعي أن أدرس الأدب الجزائري لأنه لم يكن عدد كافي متخصصين في هذا المجال حتى من طرف الجزائريين. وكان الفكرة أن كان الكثير من طلابنا أو معظمهم كانوا جزائريين يدرسون في المدارس ويودون الحصول على الليسانس وربما دراسات عليا حتى يأخذون أماكن الأجانب الذين يدرسون هناك. فدرست إذا الأدب الجزائري ومواد أخرى. وزارة التعليم العالي كانت هي تقرر المواد التي تدرس، وكنا نجتمع مع رئيس القسم ونحاول أن نختار أو هو يحاول أن يعين الأساتذة. طبعا درست الأدب الجزائري بما معرفتي للأدب الجزائري كان هذا طبيعي، لكن أيضا عرض تدريب مادة الأدب الشعبي الجزائري ولم تكن هناك كتب، ولا تشجعت لأني طبعا وجدت في الأدب نفسه الأدب الفصيح كانت هناك مواد يعني تشير إلى الأدب الشعبي أو أمثال إلى آخره ذكرت في أثناء بحوثي، وكان من الصعب أظن أن أركز على هذا عندما كنت أعد للدكتوراه، لكن بقيت الفكرة في الخلفية تفكيري. فتطوعت لتدريس هذه المادة، وطبعا لم يكن الأمر سهلا لأن لم تكن هناك مواد لاستعمالها للتدريس. ما فعلته إذا أردتم أن تعرفوا التفاصيل أني درست الطلاب نظرية الأدب الشعبي من خلال كتب باللغة الأجنبية، وكنت أحاضر باللغة العربية طبعا. وبعد ذلك قلت أننا سنبدأ نبني مرجع أو مصدر لمادة الأدب الشعبي الجزائري وسنعمل في الميدان. أعددت مجموعة أسئلة للطلاب حتى يقوموا هم بالعمل الميداني، وساهمت معهم في العمل الميداني، وقررنا أن نهتم بأي كل أشكال الأدب الشعبي، أمثال الشعبية والحكايات الشعبية والأحاجي والعادات والتقاليد إلى آخره. وبعد ذلك كان على الطلاب في نهاية الفصل الدراسي أن يقدموا بحثا تيرن بيبر. فقلت لكل طالب أن يختار إما يكتب عن الشعر الشعبي أو عن الحكايات الشعبية أو الأمثال ويقدمه. طبعا أنا استغربت من موقف الأهالي الذين رفضوا، وجاء الطلاب وقالوا رفضوا أن يعطونا واستهزأوا واستقلوا بنا أن كيف الجامعة تضيع وقتهم، لأن كان حلم كل عائلة جزائرية أن ترى أبنائها في جامعة ويتخرجون من الجامعة، لأن كما تعرفين حرم معظم الجزائريين من الدراسة في الجامعة وحتى بكثير من المدارس. وأخيرا أصبحت هذه فرصة، فاكتشفوا أن هذه الجامعة تهتم بأشياء هم يعرفونها، الأهالي الأميين، أن الأمي وهما يعني الأهالي كانوا يرفضون أن يبقى أولادهم أميين إلى آخره. فلذلك حصل هناك رفض في البداية، فاضطررت أن أنا أتحدث معهم وأقنعهم الطلاب والأهالي، أقنعهم بالأهمية، لأن هذا لأبين لهم أن هذه كيان الشعب الجزائري، هذه هي شخصيتهم. ولذلك كان الفرنسيون يحاولون دفن هذه الثروة حتى يقدموا الشعب بصورة تلائم الاحتلال إلى آخره. وبنفس الوقت شرحت لهم كما بحثت فيما بعد في كتابي The Graying of the Raven حول التراث الشعبي، كيف مكن الشعر الشعبي الفرد الجزائري الذي كان يعيش تحت سيطرة الاستعمار أن يعبر عن نفسه وينتقد الاستعمار أو يوجه رسائل شفرة سرية عن طريق الأدب الشعبي والشعر الشعبي.
فاقتنعوا بهذا الأمر، وتمكنا من تجميع المادة التي كنا نريد أن نستعملها في التدريس. كان أكثر عملنا مع النساء. أوكي. بعض الطلاب الذكور جمعوا المادة من طرف بعض الهواة الذين كانوا يرددون الأغاني الشعبية والأشعار الشعبية إلى آخره. لكن طبعا أكثر حاجة المادة كانت موجودة عند النساء خاصة. الكثير من الشعر الشعبي كان يتناول الحرب التحرير الجزائرية والإشادة بالشهداء وبالمناضلين إلى آخره. وتدريجيا اقتنعوا بهذه الأمر، وجمعنا مادة كبيرة جدا لها بقية فيما بعد عندما تفرغت أنا للبحوث. وبعد ذلك أيضا عرفت أن بعض الطلاب الذين درسوا معي كتبوا رسائل الماجستير حول الأدب الشعبي. فكان هناك، أنا بعتبر أن هذا كان النجاح الكبير، أن أرجعنا للأدب الشعبي كيانه واحترامه بين الناس. أنا أعتبر أن فرضية أي شعب هو تراثه الشعبي. أوكي. أول شيء وجد لسببين، هذا حتى نحافظ على هذه المادة. يعني كون الجزائري جزائري هي أمثاله الشعبية، حكاياته الشعبية، هو لهجته الشعبية. هذا ما يفرقه عن تونس والمغرب، فلسطين ومصر إلى آخره. وفي حكم خصوصا في الأمثال الشعبية، في حكم كثيرة. وعندما كانت الشعوب أمية كانت هي تنصح بالأمور هذه، ونحن نعرف أن كبار السن عادة يوجهون الصغار باستعمال هذه الأمثال الشعبية. فهذا هو المهم. وأنا وجدت كيف أن بالنسبة للشعب الفلسطيني، ورأيت كيف حاول الكثير من الإسرائيليين سلب الشخصية الفلسطينية بادعاء أن مثلا الحمص هو هذا إسرائيلي، والكثير من الفلافل إلى آخره. وهذه أشياء بسيطة، لكن هذا ما يميز كل شعب. فأصبحت هذه حصلوا على التمل، يعني يحرمون من كياننا وفرديتنا. وهذا ما أردته للجزائر، أن تبقى على هذه الأمور وأن يحترموا. وهذا احترام للجيل القديم الذي جاهد وأعطى للجيل الجديد إمكانية أن يعيش حرا ومستقلا في بلده. فبدون هذه التضحيات وهم حرموا من أشياء كثيرة، حتى هذا الجيل يعيش كريم وحر في بلده. لكن وحاولت أن أخلق هذا الاهتمام واحترام هذا التراث الشعبي، وخاصة الحكم الموجودة فيه والتوجيه. أوكي. وحاولت أن أرجل، أنا وجدت أن الطفل الجزائري لا يقرأ قصص أطفال إلا قصص أجنبية. فقلت لماذا لا ننشر كل الحكايات الشعبية الجزائرية؟ ولأن كان عندي مادة كثيرة، وعندما عرضت هذا الأمر على الناشرين قالوا لي اكتبيها بالفصحى، لا ننشر أشياء بالعامية. قلت لا، الفصحى هذه ليست، يعني ستقتل المادة إلى آخره. قلت ممكن أن أشكل لتسهيل القراءة وأن أقدمها برسومات إلى آخره، فرفضوا.